كم خاوتنا ان شاء الله تكونوا بخير. معكم خوكم كازيط رشيد، مرحبا بكم على القناه تاعي. كما العاده ان شاء الله جبنا لكم فيديو جديد عبر القناه. هو اليوم غنقدم لكم هذا الدواء يعيطوا له الشاربون. هاوليك قربتوا لهنا خونا. هاوليك هذا يعيطوا له الشاربون، كاين يعيطوا له القنابل المتفجره، كاين كل واحد كيفاش يسميه. هذا واش يدير؟ هذا الدور تاعو يقضي على كل الحشرات المرئيه والغير مرئيه. وعنده دور ثاني، الحمام كيكون ما يتنفسش بيان، هذه راح تليبيري الحمام يكون مبوشي. هذه وثاني كيقضي على الفاش، يقضي على القمله اللي تكون تحت الاجنح الحمام، ولا اللي تكون كاينه في السجنه، اللي تكون في لي كوتي تاع السجنه، تكون في السماء، ولا تكون اللي تكون يقضي على جميع الحشرات في السجنه. هذا نصح خاوتنا اصحاب الحمام، خاوتنا اصحاب لي بيروكي، اصحاب المقنين. هذه يديروها في 75 متر كاري علميا. هذه في 75 متر كاري، تسمى هذه تقدر تستعملها على 2 على 3 على 4. انا حنستعملها كومبلي باش نديروا فيديو على القناه تاعي اليوتيوب. وان شاء الله يعجبكم فيديو. والى عجبكم الفيديو ان شاء الله ديروا لنا جيم في الفيديو، وابونيو معنا في القناه، وبارطاجيو مع خاوتكم. دوك نشعلوا ونشوفوا دوك نشعلوا الشربون باش كيما نقولوا نشوفوا الاخوان باش يستفادوا الجميع. خاوتنا ها بدات تشعل. هذا يقضي على كل الحشرات في السجنه، ويساعد على التنفس الحمام. وزيد نعطي اضافه لخاوتنا، هذا البخار ما راحش يضر الحمام، هذا البخار ما يضرش الحمام. تخليه هكذا بمده 21 دقيقه، دوك تشوف الشومبره كاع تولي دخان، فهمتي؟ ويقضي على كل الحشرات اللي ظاهره واللي ماشي ظاهره، المرئيه وغير مرئيه. ويسرح الحمام باش يولي ريسبيري بيان. كان بعض الحمام يكون ما يتنفسش مليح، يكون مبوشي. هذا الدخان هذا اللي بيريه. هاليك كما كنت تلاحظوا اخوان، هاليك السجنه كيفاش ولات. ثاني هذا مليح لاصحاب البيروكي، صحاب البيريج، صحاب المقنين. هكذا يقضي على كل الحشرات اللي تكون عندك في السجنه، يقضي على كل الحشرات اللي تكون عندك في السجنه، مثل الفاش، مثل القمله. وزيد راح يليبيري الحمام تاعك، الحمام يولي يتنفس مليح. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو خاوتنا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.